بيه مبراشه مال ثوم، بيه مال الجاجيك، بيه مقطعه، وبيه مكشاره مال برتقال جديدة. هاي المكشاره كلش حلوة، فد فيكه حلوة لو هي ممروده. هسه شلون يقشر هاي بعد؟ شلون يطلع؟ هاي بس يقشر، بس القشر وقفته لو بعد. okay، هاي واحد، هاي اثنين مال الشيخ محشي. هاي شغلات ما تفيدكم خالد، تقبل لك. هاي ثلاثة الهدية مال دولمه الصغيرة. تمرنا بشي بعد؟ هسه اصبر اصبر اصبر. شلون البرينه هسه يترحمون عليه، فيها سحاب يقطع ويسحب. حلوة لو مو حلوة هذا السحاب؟ شلون تقنية حلوة؟ وعبرينه وبرينه. بس هاي 5. والله العظيم وما راح نوقف، احنا راح يبقى بس اللي عليه. هاي 7 8 9 10. هذا هيك ما يطلع، طلع عندك بالبيت هيك مو صحيح؟ هذا لا تفور ايدك يمنى يسرى، يمنى يسرى اطلع هاي النقشه الحلوة. وقفته لو بعد؟ بالنقطة البطيء على قلبك. يمنى يسرى هاي على البطيء. تطلع على العلاوي ما عندنا اشكال. هسه ماكو اشكال. اعطينا علاقة. هي بالمعرض مال الكيك لو صعبة تركيبته، بعدين اللي يلزم عم تصير بتثبيت وعاق، عمود ما يطلع هذا يبقى قافل. هذا الاول ورق، شنو ورق زلاطيات، مع شلون شرايح حلوة، ورق لو ورق كثرة عدد، ها بلش كثرة عدد، لا سكين ولا تاخذ سكين، حلوة ولا مو حلوة؟ شلون design حلو؟ شيبس البوتيتا ليز هذا الشيء طلع عليه سرين، هذا المكان مالته الايطالية بمنا يطلع، مع شلون شرايح حلوة، ورق لو ورق ملم لو ملم، بيش كل بوتيتا مو بلف هالكيلو ما 7000 ال 50 غرام، نص بوتيتا ب 500، على السكين هاي السكين. ثاني المقطع المتموجم، تبع المقطع المتموجم، هاي مال اصابع العجوز الجديدة، تريد ناعم يتشسد، تريد خشن ما يتشسد، بعد قد فيها فيونكات حلوة، بعد خشن، هاي مال اصابع العجوز الجديدة، حلوة ولا مو حلوة الاصابع؟ شلون اصابع حلوة؟ ثاني اصابع هاي اصابع، عندك اصابع خشن هذا خشن، وعندك اصابع ناعم هاي ناعم، ماكو فرق بالحجم بين هذا وهذا، هذا الخشن اللي هو المزمز او مال زلاطه مال لفات مطاعم، بعد شلون اصابع حلوة؟ حلوة ولا مو حلوة الاصابع؟ بعد شلون design حلو؟ رابع بعد احلى، هذا الرابع، هذا الشيبس اللبناني مال باب الحارة، بس هذا صعب، هذا بضربتين يمنى يسرى يطلع نقشه تخبط، حلوة ولا مو حلوة النقشه؟ خاف عندكم واحد يابس صفارة ما ياكل، هسه قام الطاوه، سادس بعد احلى، بعد سادس، هذا مال مربيات، مربى جزر، حلاوة جزر، مال البريان الجديدة بدال الشعرية، بعد شلون اصابع حلوة؟ حلوة ولا مو حلوة؟ شلون design حلو؟ مال الجاجيك، خب مال جاجيك بعد احلى، تضرب جاجيك لا والله هديك الله يبلاك، ويا العشاء مو غير شيء ترى رجعها والله. شلون design حلو؟ بعد مال الثوم، بيه مبراشه مال الثوم، بيه مبراشه ثانية مال شوربة مال طفل مساعد وين الحليب؟ او شاي بالسنوات او لا بلكه بحلقة، هريس لو مو هريس، حلوة لو مو حلوة؟ okay؟ بيه مكشاره بعد شلون مكشاره حلوة؟ انتبه على المكشاره العفو. انتبه على المكشاره حلوة كلش حلوة، هذا بيه ثلاث شغلات، انتبه على هذا، هذا بيه مكشاره. مع العلم ما بيه سكين، ليش نقول standard polyethylene؟ ملم ما بيه سكين، بس يعني فد بلاستيك يخبط يسموه polyethylene، okay؟ شلون القبضة مال الكلوب؟ جديان فد خامة حلوة، بيه تنظيف السمك ثاني الثمانية، صبور بني كاريبي، وبيه اشكال هندسية، الاشكال الهندسية. انتبه عليه بعد. معلومة جديدة. خلص معك هيجي ووحده بصف الثاني، تطلع فد نقشه حلوة فوق السلاطه، فيونكات حلوة مال الخطار. هاي بس من يجي الخطار يسويها مو يومية ترى تنضرب حلقة مالك شغله، هو راح يفضحنا، راح يلقى على الفيسبوك وكاتب القفاصه، حلوة ولا مو حلوة؟ بعد ما دولمه، دولمه شيخ محشي، جديات تخبل مال دولمه. تاكلون دولمه ولا ما تاكلون دولمه؟ بعد ما دولمه تخبل. هاي مال الشيخ محشي، يعني الشيخ محشي يصير كبير، دولمه ناعم. وصلت الفكرة لو ما وصلت مع الشيخ محشي، بس تقعد فرفر شلون البرينه، يحفر ينزل ياكل يطلع، حلوة لو مو حلوة السرعة، لقم لو مو لقم، شنو القطرة خشن طماطه فلفل خيار الشيخ محشي، الناعم هاي هديه، شنو الناعم الفواكه، بذر ما تحتاجه، مال النرجيله مال المعسل الجديد احلى من التفاحتين، قفتها لو بعد ومال اصغر دومه طلعها، يعني الدومه كل ما تكون ناعمة تكون حلوة، قفتها لو بعد. عباس عليك شمال. لا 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 لا، واحد يقرا المعوذات انا ما حافظها. فحلوه لو مو حلوة، لقم لو مو لقم، هاي معلومة تفيدك، من ما يعجبك تتقبل، خافت منكم مال حصة ما يستوي سوي تنفيس، هسه.